مرحبا واهلا وسهلا فيكم في قناتي من جديد. اليوم رح نعمل مع بعض اكله امريكيه كتير طيبه، وهي عباره عن الدجاج مع الماش بوتيرو ومعاهم صوص في نكهه المسترد والبيشاميل بطريقة كتير طيبة. وعشان ما يطلع الفيديو هذا طويل كالعادة تعالوا معي على المطبخ نبلش الوصفة مع بعض. وأنا قاعدة بصور الفيديو إجا أخوي وجاب لي أكل للإفطار. مرته عاملة، أفرجيكم إياه. هذا الأكل اللي وصلني من أخوي، من بيت أخوي. مرته عاملة مكبوس دجاج. على فكرة مرت أخوي طباخة ماهرة عن جد، يعني كل الأكلات هندي عربي أمريكي إيطالي شو ما بتتخيلوا أكل تعمل، وشاطرة شاطرة شاطرة كتير. وكمان عاملة لنا الحلو هذا مثل الدونتس ومحشية بمربى، إذا بقدر أفتحه بإيد واحدة، وطعمه على نكهة القرفة هيك كتير طيبة. بتعملنا اياها دايما كل رمضان، ويعني عن جد كلنا احنا كبار وصغار بنقعد نتخانق عليها، فهاي رهيبة رهيبة. وهاي المكبوس، مكبوس دي اي دجاج مشوي، وعليه بتعمل خلطة هيك، بتحط خلطة إلها صاص هيك خاص فيها وبهارات، والرز غير شكل طعمه. يعني انا شكلي راح اترك اكلتي واكل من اكلهم هم. اليوم محتاجين اول شيء نعمل الماش بوتيروز، وعندي هون حبة بطاطا مسلوقة ومهروسة، هرستها بالشوكة، وبدنا عليها سيحت هون شوية زبدة، وحطيت عليها شوية حليب وملح فلفل اسود وبودرة الثوم. هذا للماش بوتيرو. وعنا هون صدور دجاج مقطعة مكعبات، والخضرة اللي عنا توم مهروس، فليفلة ألوان، عود واحد كرفس مقطعة مكعبات صغيرة، وهاي الخضار الفروزن اللي في الكياس. الخلطة هاي البهارات تاعتها بدها تكون بودرة توم، بودرة بصل، بودرة ماجي أو مكعب ماجي إذا عندك، شوية ملح، فلفل أسود، وأعشاب إيطالية. ولا صوص البشاميل محتاجين شوية حليب، معلقة طحين، ملح وفلفل أسود. وكمان محتاجين نزيد عليها اللي هو هذا الهاني ماسترد. إذا ما عندك الهاني ماسترد حطي ماسترد وزيدي عليه شوية هاني، خلص بتصير عملتي هاني ماسترد. وكمان محتاجين شوية زيت زيتون وزبدة عشان نعمل صوص البشاميل. وكمان هون محتاجين جبنة موتزاريلا وجبنة بارميجان، نوعين من الأجبان. وأنا قررت إنه أعملهم في رامكنز، هدول بيدخلوا الفرن، بتحملوا حرارة الفرن. ويلا نبلش مع بعض. الخطوة الأولى اللي بدنا نعملها، بدنا نحرك الزبدة مع الحليب والفلفل الأسود والملح وبودرة الثوم، نخلطهم منيح مع بعض، لأنه بدنا نعمل الماش بوتيرو. هلأ بدنا نديرهم كلهم على البطاطا ونهرسها منيح. وخلص الماش بوتيرو جهزت، بنخليها على جنب، بعدين رح نستخدمها. هلا هون بدي اعمل صوص البشاميل وبدي اخليه على جنب، فعندي هون زيت زيتون مع قطعة زبدة مع بعض، خليهم يسخنوا على النار. وهون عندي الحليب مع الطحين، ملح وفلفل اسود. بدي احرك هلا على طول، ننزل الحليب على الزيت والزبدة، حرك بالويسك. شوفي هلا بدا يغلي وتقل عنا البشاميل، خلص بنطفي النار وبنزل عليه صوص الهاني ماسترد. وبنحركهم مع بعض. كيف قوامها جهزت عنا هيك، هي كريمية مثل ما انتي شايفة. خلص نرفعها على النار. وهلا في قلاية بدنا نعمل خلطة الدجاج مع الخضار. بدي انزل الدجاج اول ما يبدا الدجاج يصير لونه ابيض هيك، على طول بدنا ننزل عليه كل الخضار اللي هي الثوم والفليفله والكرفس والخضار الفروزن كله مع بعض.
ونقلب. وهلا بدنا ننزل عليه البهارات اللي هي ملح وماجي، فلفل اسود، بودرة ثوم، بودرة بصل، اعشاب ايطالية. الدجاج هلا استوى والخضرة تدبلت على الاخر. هلا بدي انزل عليهم صوص البشاميل مع الماسترد، بس نحركه شوي هيك وننزله كله على الدجاج. نقلبهم وخلص هيك بدنا نطفي عنه. هذا شكله بده يكون. هلا بدنا نبدا نجهز الطبقات. انا مثل ما قلت لك عندي رامكنز، اذا انت بدك تعمليهم في صينيه بايركس او صينيه فرن انت على كيفك، يعني اللي بيعجبك، بس انا راح اعملهم حصص هيك فرديه. الطبقه الاولى راح تكون ماش بوتيتو، بدنا نرصها مزبوط في القاع، نساويها. فاذا هاي الطبقه الاولى مثل هيك رصيناها في القاع. هلا بدي احط عليها طبقه جبنه بارميجان خفيفه، وبعدين هلا طبقه من اللي هي خلطه الدجاج تاعنا هذا اللي عملناه، 3 معالق كبيره. هلا بدنا نساوي السطح مزبوط. الطبقه الاخيره بدها تكون جبنه موتزاريلا، كمان طبقه خفيفه ما تكتري. هلا رح ناخدهم على فرن درجة حرارته 350 فahrenheit 180 سلسيوس لمدة نص ساعة من تحت، وبعدين بدنا نولع النار من فوق ونحمر بس الجبنة هيك تكون محمرة وشكلها حلو. هذا شكلهم قبل أدخلهم الفرن. وهي شكل الدجاج مع الماش بوتيتو والخضار بعد ما طلع من الفرن. خليته 20 دقيقة بس من تحت، وبعدين ولعت عليه النار من فوق بس عشان الجبنة هيك تتحمر على الوجه. وصحتين وعافية.